السلام عليكم خوتي المتتبعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتو. اليوم نصاوب معاكم بسبوسه. كيف ما كتشوفوا عندي ثلاثة البيضات، راه déjà تما درت وحده ياك، وهذه الثانية، هذه الثالثه. كما كتشوفوا هاد البسبوسه كتجي زوينة بزاف، كتجي هشيشه. صافي غادي ندير قبصه ديال الملحة باش تقاد لينا الذوق. نديرو قبيصه ديال الملحة، كاس ديال سنيده، قد سنيده قد الزيت قد الليمون. صافي وكنزيدو هنايا واحد الساشيه ديال الزهر، تقدروا تخلوه. صافي صافي دابا نبداو نزيدو الزيت بشوية بشوية. نبقاو نزيدو الزيت بشوية بشوية، ما كنديروهش في مرة. صافي قسمنا على 4 المرات الزيت. عاوتاني غادي نزيدو كاس الليمون. ان شاء الله صافي هنايا من بعد ما كملنا الطحين ديالنا غادي نخويوه في شي بانيو ولا شي سوبيره، وغادي نخليو Moulinex، غادي نخلطو فيها واحد كيكة حتى هي كتجي زوينة. صافي هنايا خويناها في البانيو، بغيت نزيدو مكونات داكشي اللي باقي. كما كتشوفوا الخليط كيفاش كيجي. هنايا كنزيدو شوية ديال الفورص، كندير نص فورص ونص سميده، نخلطو داكشي مزيان. هنايا 4 ديال المعالق ديال الفورص. شحال ديال الكاس ديال السميده؟ غنديرو 3 ولا 2 ونص حيت درت الفورص. صافي هنايا دابا نبداو نزيدو السميده بشوية بشوية. بالنسبة للسميده، السميده رقيقه الصفراء ماشي البيضاء، بعض المرات على حسب السميده. صافي كنخلطو بشوية بشوية، كل واحد على حسب النوعية ديال السميده اللي عنده. مرات كتكون شي سميده زوينة، بعض المرات كتكون غير سميده السميده. هنايا قلت تقريبا درنا 2 كيسان ونص. صافي هنايا خلطنا داكشي مزيان، نزيدو واحد الخماره. ونخلطو. كيف ما كتشوفوا الخليط ديالنا كيبقى على هذا الشكل. يكون ما خفيف ما ثقيل. هنايا درنا جوج خمارات. هي كديروا كل، فهمتي، كل خمارة الاولى كتخلطوها بوحدها والجوج الثانيين كتخلطوهم مع بعضياتهم. صافي كنبقاو نخلطوها بهاد الطريقة. كنزيدو نص كاس ديال السميده. صافي كنبقاو نخدموها بهاد الطريقة هادي. كما كتشوفوا la texture ديالو هكا كتكون ما خفيف ما ثقيل. صافي هنايا دهنا ال moule غادي نديرو فيه البسبوسه ديالنا، خوينا فيه كما كتشوفوا الخليط كيفاش داير. صافي الفران يكون سخون، ولكن يكونوا مجهدين عليه البوطه، ولكن une fois كتخشيو البسبوسه كتنقصوا البوطه شوية. صافي دابا غادي ندوزو الكيكه. خشينا بسبوسه ديالنا في الفران. هنايا عندي 4 البيضات، نهرسو البيض. السميده باقا من غير هادشي اللي كاين؟ لا كاينش والو، ما كاينش شي شوية. ما درنا شوفي بهارات. هنايا عندي 5 الملحة، ضروري الملحة باش كتقاد لنا الذوق. هنايا عندي كاس ديال سنيده. سيري الطحين ولا؟ صافي وكنخلطو، نزيدو الزيت. الزيت تاعي كنبقاو نزيدو بشوية بشوية. صافي هنا غادي نزيدو فانيلا. نزيدو كاس ديال الحليب. هنايا صافي حيدنا داك الخليط من مولينكس. نبداو نزيدو الفورص بشوية بشوية. راكم عارفين كيكة كيفاش كيكون القوام ديالها. نسيت والو؟ لا، حيت اللي غتشوف الكاميرا كتطلع شوية بشوية. ملي كديروا الفورص في مرة ما كتحكموش في التخلاط ديالو، كيبقاو دوك الحبيبات غالبين. صافي كنخلطو هنايا مزيان. هنايا غادي نزيدو خميره. بالنسبة للخميره ما كنغربلهاش. صوري لهم الكوزينة مروه. صافي درنا جوج خمارات كنخلطو. ال mini vlogger ديال الحقيقة. من وراء الكاميرا. بالكواليس باش يجي الفيديو طويل. حتى الكاميرا غادي بدا نزيدو كوفيرمو. الخماره الثالثة هي الاخر. والله نعيط على حمزة تقول له غسل الماعن ووريهم الكواليس. وراه كيفاش كيطلعوا الفيديو الطوال ماشي. غير الفيديو اطول فيديو خصو يجي فيه 8 دقائق. صافي كنخلطو مزيان. ريحه الزهر. جارية جارية جارية. كديري الخميره. كنديرو الخميره عاد كنشوفو حيت الخميره تقل. لا عاوتاني حتى ملي كتزيدي كركاع واللوز كنديرو كتعقد. الخميره عاد كنشوفو شحال خاصنا ديال الفورص. صافي هنايا انا اختاريت هذا ال moule هذا كيعجبني، كيجي فيه كيكة زوينة خوينه. هنايا زوقنا بشوية ديال الزبيب والكركاع واللوز مهرمش من الفوق. صافي زوقناه من الفوق. قبل ما كنبدا نصايب هادشي كنوجد. حتى الطريقة كتجي زوينة، وحتى الا كان عندكم كيكة شوكولا زيدوها من الفوق حتى هي كتجي زوينة. كنت الاغلبية غنديرها سواء كحلة ولا بيضاء. صافي ونخشيو الكيكه ديالنا. دابا غادي نوجدو ال sirop اللي غنسقيو به البسبوسه ديالنا. هنايا عندي كاس ديال الليمون وجوج معالق ديال سنيده. تنديروها طيب وعاود نصاوب. غادي نحطوهم فوق من البوطه تيبداو يغليو. وهنايا كما كتشوفوا كنسقيو البسبوسه ديالنا بعد ما طابت، ما كتخليوهاش تحمر بزاف غير شوية. صافي وكتقبوها شوية. صافي وكتبداو تسقيو فيها بداك ال sirop. كل واحد وكيفاش يبغي يزينها. انا كتعجبني بالكوك، خاص الوقت باش كتبغي تشرب، كتجي زوينة بالكوك. حتى الصباح هذا تصبح زوينة. نخلي لكم هكا الليمون الا بغيتو تزيدو. صافي كيف ما كتشوفوا هي الكيكه ديالنا طابت، ما كتشوفوش شحال كتجي زوينة هي وبسبوسه. صافي هنايا غادي نبدا ندير الكوك فوق من البسبوسه ديالنا. كيف ما كتشوفوا ها هي البسبوسه ديالنا كتجي زوينة بزاف وبنينه، ما نقولش لكم المذاق اللي فيها كيفاش كيجي. بالصحة والراحة.